السلام عليكم اخوتي، نتمنى تكونوا بخير على خير باحسن الاحوال ان شاء الله. وخوت، فيديو جديد كيف العاده. المهم خوت، ما تنساوش واحد like واشتراك، partage مع صاحبكم باش يعرفوا يستافد. المهم خوت، جبت لكم اخر مواعيد ديال الفروض اللي غندوزو. المهم خوت، واحد المذكرة اللي خرجت اليوم كما كتشوفوا معنا الخوت، اللي هي هذه، وكاين هاد ال page ديالها الثاني. كما كتشوفوا، اجراء اخر فروض سلك ابتدائي والسلك اعدادي ما بين 15 و 21 يونيو 2024. اما بالنسبة للسلك التاهيلي، بالنسبة للاولى والثانية بكالوريا، ما بين 20 و 25 ماي 2024. كذلك بالنسبة للجذع المشترك، ما بين 27 ماي و 1 يونيو 2024. اما بالنسبة لماسك النقاط، غيكون السلك الابتدائي والسلك الاعدادي ما بين 15 و 22 يونيو 2024. اما بالنسبة للسلك التاهيلي، بمعنى الجذع المشترك، اولى بكالوريا وثانيه بكالوريا، ما بين 20 ماي و 4 يونيو 2024. أما بالنسبة لاستدار بيانات نقط، ابتداء من 2 يوليوز 2024 بالنسبة للسلك الابتدائي والإعدادي. أما بالنسبة للسلك التأهيلي غيكون المستويات الغير إشهادية، بمعنى الجذع مشترك. المهم اخوتي، هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم في هاد la vidéo. نتمنوا ديروا واحد like واشتراك و partage. المهم peace ليكم، تلاقاو فيديو جديد.